Hello and welcome to a new video. Inshallah, today we will study Unit 1, Lesson 1, Matter and its characteristics or the construction of the matter. طيب احنا هنبتدي أول حاجة خالص هنفكر what is the matter. The matter هنقول مع بعض it's anything that has the pulse of mass and volume. تاني مرة what is the matter يبقى الماتر دي كل حاجة حواليا it's anything that has mass and volume. يبقى كل حاجة بالنسبة لي حواليا هي اسمها ايه؟ اسمها matter. يبقى everything around us is a matter. يبقى today we will talk about the definition of the matter. What is the matter? Is anything كل حاجة around us that has mass. حاجة اسمها physical quantity كده اسمها mass. حاجة اسمها volume. طيب remember with me what is the mass and what is the volume. When the object has the amount of matter يعني الأوبجكت دوت عنده amount of matter وممكن أعمل له balance يعني ممكن أوزنه ممكن أعمل له measurement. يبقى أي حاجة ممكن أحطها على balance يبقى ليها حاجة اسمها mass عندها حاجة اسمها mass. What about the volume? The volume لو أنا عندي space عندي مكان فاضي وحطيت الحاجة دي جواه وأخدت مكان أخدت حيز أخدت إيه space يبقى occupied a space يبقى الشيء ده اللي قدامي عنده volume. يبقى anything عنده amount of matter أقدر أعمل له measurement على balance وأي حاجة تاخد takes up space تاخد مكان يبقى دي عندها mass وعندها volume. يبقى once أنا عندي mass وعندي volume يبقى أنا عندي حاجة اسمها matter عندي حاجة اسمها object substance. تمام؟ طيب نكمل مع بعض وهقول إن الماترز ده الماتر اللي حواليا الماترز اللي حواليا الأوبجكت اللي حواليا ممكن أعمله differentiate between each other. يعني إيه؟ يعني لازم أفرق ما بين الأوبجكت اللي حواليا. صفات الأوبجكت اللي حواليا هي اللي هتفرق ما بينهم. For example مثلا لو أنا عندي حاجتين زي مثلا السولت والشوجر. السولت والشوجر بالنسبة لي أنا الكالر بتاعهم واحد صح ولا لأ؟ طيب ما دام الكالر بالنسبة لي الاتنين واحد يبقى مش ممكن أستخدم حاجة اسمها color sense اللي هي الكالر السنس اوف فيجن يعني الرؤية بتاعتي عشان أحدد السولت والشوجر من بعض. يبقى أستخدم حاجة تانية اسمها إيه؟ تيست. يبقى أنا عندي حاجة اسمها تيست سنس السنس بتاعتي حاسة التذوق بتاعتي عشان أقدر أفرق ما بين السولت والشوجر. يبقى we can use the test property to differentiate between عشان أفرق ما بين السولت والشوجر. كمان مرة يبقى أنا عندي كده حاجتين two matters إيه هما two substances salt and sugar. طيب أفرق ما بين السولت والشوجر by the color لا ما أقدرش. ليه؟ لأن الكالر بتاعهم similar زي بعض. يبقى أفرق ما بينهم ما بين السولت والشوجر by the test. طيب what about the iron and gold؟ لا الايرون والجولد على فكرة الكالوريز بتاعهم مختلف خالص. يبقى الايرون والجولد we can use the color property to differentiate between the iron and gold. بصوا الجملة بتاعتي we can use the color property to differentiate يعني take the difference between the iron and gold together. تمام. طب another example بقى عايزين نغير. لو أنا عندي مثلا perfume وعندي vinegar يبقى عندي perfume البرفان وعندي كمان الفينيجر اللي هو الخل. طيب can you use the color؟ لا على فكرة هما similar في الكالر بتاعهم غالبا بيبقوا colorless يعني ملوش لون شفاف. طيب what about the test؟ أنا مش كل حاجة على فكرة هبتدي أدوقها خطر بالنسبة لي. يبقى أنا عندي حاجة اسمها smell عندي إيه smell sense. يبقى ال smell sense we can use a smell sense to differentiate between two things two matters like the perfume and vinegar. يبقى ممكن استخدم الحاسة اللي اسمها smell to differentiate get the difference عشان أعرف أفرق ما بين البرفيوم والفينيجر اللي هو الخل. حلو كده؟ تمام. يبقى أنا عندي حاجة اسمها color test smell to differentiate عشان أفرق ما بين different matters. طب what about the other matters؟ في matters على فكرة ما أقدرش أستخدم الكالر ولا التست ولا smell. يبقى ممكن أستخدم حاجات تانية. إيه رأيكم نستخدم حاجتين إحنا لسه قايلين عنهم
هستخدم حاجة اسمها الماس والفوليوم. هستخدم الماس اللي هو هستخدم البالانس، وهستخدم الفوليوم يعني اقيس الايه الفوليوم بتاع الاوبجكت اللي قدامي. طيب افتكر معايا كده السنة اللي فاتت او جونيور 4 تحديدا كنت بحسب ازاي الماس وبحسب ازاي الفوليوم. تمام. طيب لو شفنا كده انا عندي دلوقتي عندي بالانس. عندي ايه؟ عندي بالانس. البالانس اللي قدامي دوت we can use it to measure حاجة اسمها ايه؟ mass. افتكر معايا. يبقى to measure the mass we can use the balance. حلو جدا. فانا افترض معاكم ان عندي شيء معين وليكن water. انا عندي الووتر ديت عايزه اجيب الماس بتاعها، يبقى احطها على البالانس. طب احطها في ايه عشان احطها على البالانس؟ احطها في بيكر مثلا. تمام. يبقى انا جبت بيكر الاول وابتدي احطه على البالانس to get its mass الاول empty. بعد كده حطيت pour some water. حطيت الووتر على نفس البالانس ومعاه طبعا البيكر عشان اجيب الماس بتاعت مين؟ بتاعت الووتر وكمان البيكر. طيب الديفرنس between them different between the full beaker اللي هو فيه الووتر والبيكر الامتي هيجيب لي الماس بتاع الووتر. يبقى انا استخدمت البالانس to get to measure the mass of the water. يبقى انا كده دي طريقة ان انا اجيب الماس بتاع الاوبجكت. حلو جدا. طيب how we get the volume. احنا قلنا الفوليوم بتاع الاوبجكت لما الاوبجكت دوت هياخد سبيس هياخد مكان. طيب هبتدي اجيب حاجه اسمها graduated cylinder. يلا بينا. graduated cylinder. what is the graduated cylinder؟ graduated cylinder اللي قدامي ده دي اسمها graduated cylinder. هحط فيها water برضو. تمام كده. طيب الجراديويتد سلندر ده مكان وفي قراءات. يعني ايه؟ في ارقام مدرج بارقام. وانس ان انا حطيت في الووتر يبقى انا عندي كده reading لمين؟ للووتر inside the graduated cylinder. يبقى الريدنج اللي انا هعملها ريكورد اللي هكتبها اللي هي متعلمه بالظبط مكان الميه اخر الميه من فوق ده اسمه volume of the water. يبقى ده الفوليوم بتاع الووتر اللي حطيته في graduated cylinder. ابتديت بعد كده في نفس graduated cylinder ده. تمام كده. هحط فيها any object وليكن ستون مثلا. الستون بالنسبه لي انا عايزه اجيب الفوليوم بتاعه بس انا حطيته جوه الووتر. طب مش انا عارفه الفوليوم بتاع الووتر لسه قارياه في graduated cylinder الاول. يبقى انا عندي حاجه اسمها V1 of the water. volume of the water first. عندي الفوليوم بتاعت الووتر الاول. طب يلا بينا. حطينا الستون جوه الووتر يبقى حصل increasing. حصل ايه؟ فرق في القراءة الأولانية بتاعت الفوليوم والقراءة التانية بتاعت الفوليوم بتاع مين؟ الووتر والستون مع بعض. يبقى أنا كده في قصة ايه؟ في قصة اللي أنا هجيب الديفرنس between V1 of the water and V2 of the water and stone مع بعض. يبقى V2 الأكبر minus ال V1 اللي هي بتاعت الووتر هيديني الفوليوم بتاع مين؟ بتاع الستون. يبقى أنا في أول مرة لما حطيت الووتر على البالانس جبت الماس بتاعه. تاني مرة لما عايزة أجيب الفوليوم بتاع ستون فحطيته في حاجة اسمها graduated cylinder. تمام كده. يبقى أنا جبت الماس وجبت الفوليوم. تصدقوا ان انا لو جبت الماس والفوليوم هجيب حاجه جديده اسمها يلا بينا. يبقى انا جبت كده ايه؟ جبت الماس وجبت الفوليوم. يعني انا جبت حاجه اسمها density. ايه density دي؟ الدنسيتي دي عباره عن الماس divide the volume. تمام مره. الماس divide by the volume. طيب ايه فايده اني اجيب الماس divided by the volume؟ بصوا بقى مركزوا معايا. بصوا معايا كده. لو انا جبت وعاء مثلا فيه water وابتديت احط different materials او different matters or different substances inside the water اللي هلاحظه ان some of these substances حاجة اسمها float. يعني float يعني هيبتدي يطفو فوق. هيبتدي float on the surface of the water. يعني ايه float؟ float يعني يبتدي ايه؟ go up the surface of the water. طيب
و other things هيحصل ايه؟ هيحصل حاجه اسمها sink. يعني ايه sink؟ يعني هيروح لي downward the water او bottom the water. تمام كده؟ يبقى ايه difference between the different matters or different substances in this time؟ يعني في الوقت ده ايه difference between them؟ الديفرنس هيبقى في حاجه اسمها mass وحاجه اسمها volume for each matter of them. يبقى كل ماده من المواد دي ليها different mass, different volume, different mass and different volume. لما هجيب كل ماده هحطها على البالانس هتجيب لي different masses. وكل ماده هحطها في graduated cylinder او say anything that can measure the volume هيجيب لي different volumes. يبقى بالتالي انا عندي different masses and different volumes. مثلا for example يبقى هيديني حاجه اسمها density. What is the density? The density is the division between the mass and volume. طيب يبقى الدنسيتي دي هتحدد لي بالظبط الاوبجكت اللي تقدر تعملي float والاوبجكت اللي هتبقى sink under the water. يبقى substances densities less than the water. less than the water يبقى انا دايما هقارن compare between the density of the water. انا ممكن اجيب ال density of the water مش هقدر اجيب لها الماس واقدر اجيب لها الفوليوم يبقى في density of the water. طيب once ان انا حطيت object يبقى الاوبجكت دي كمان ليها density اقدر اجيب لها الماس واقدر اجيب لها الفوليوم. لما تبقى ال density of الاوبجكت اللي حطيتها less than the density of the water يحصل للاوبجكت ايه؟ float. لا ركز معايا. يبقى الاوبجكت اللي انا حطيتها لو حصل لها float يبقى الاوبجكت density ديت عباره عن ايه؟ less than the density of the water. يبقى قارنت ما بين ال density of the water وال density of the object اللي طلعت لي فوق. يبقى الاوبجكت اللي فوق اقل من الووتر. طب لو ال density of the water is less than the density of the objects. أو بمعنى تاني لو ال object density مالها is more than the density of the water. في اللحظة دي هلاقي ان الأوبجكت هيحصل لها sink تحت. يبقى كل ما الأوبجكت ايه؟ كل ما الأوبجكتس يبقى ال density بتاعتها أقل من الووتر هيحصل لها float. طب ال density بتاعتها more than the water يحصل لها sink. طب لو انا ما عنديش water وحطيت some gases وانا عارفه ان الجازز معظمها بيحصل لها ايه؟ بتطير وبتتصاعد. فالجاسز ديت حطيتها في الاير طبعا في الهواء. لو الجازز اللي انا ابتديت اطلقها او احطها مثلا في بالونز الجازز density مالها is less than the density of the air يبقى يحصل لها ايه؟ هيحصل لها float. لو انا حطيت جازس في بالونز وهتبتدي البالونز دي لا تقع على الارض يبقى ان density of the gases مالها is more than the density of the air. يبقى substances density less than the water density مالها بقى float on the water. ونفس القصة بالظبط في الاير. و other substances of density more than the water هيحصل لها sink. هيبتدي يقارن لي ما بين لو انا عندي بقى to compare between لو انا عندي compare between two cubes. الكيوبس دي بالظبط كده equal volume. equal volumes يعني ايه؟ يعني شبه بعض بالظبط في الشيب بتاعهم. يعني الشيبس بتاعتهم وليكن الكيوبس والكيوبس ديت بالنسبه لي انا شايفاها شبه قد بعض تقريبا بس different substances. خلي بالك ما دام different substances يبقى اكيد الماسز بتاعتهم مختلفه. يبقى equal volumes الاتنين بالنسبه لي انا شايفاهم الكيوبس قد بعض لكن different substances لازم تكون الماسز بتاعتهم مختلفة. هل من الممكن ان انا اعمل cube of
wood for example وكيوب of مثلا iron واقول ان هم بالظبط بالنسبه لي لو حطيتهم على بالانس هيبقوا equal؟ لا مستحيل. لكن الفوليوم بتاعهم ممكن يبقى قد بعض، شكلهم من بره قد بعض، لكن الماسز بتاعتهم مختلفه. why؟ because they are different substances. المواد بتاعتهم مختلفه. تمام كده؟ طيب what about بقى different volumes؟ لو انا عندي 2 من الكيوبس different volume انا مش شايفاهم شبه، واحد كبير وواحد صغير، يبقى الفوليومز بتاعتهم different. بس مالهم بقى؟ of different substances، برضو السبستانسز مختلفة، يبقى بالنسبة لي انا الفوليومز بتاعتهم مختلفة لكن السبستانسز مختلفة كمان، يبقى انا بالنسبة لي دول equal masses. تخيل ان دول equal masses لو حطيتهم على البالانس الاقيهم equal masses. طب equal masses different substances الفوليومز بتاعتهم لازم تبقى different. يبقى once ان انا عندي 2 cubes مالهم الفوليوم بتاعهم equal يبقى different substances هيديني different masses. طب لو equal masses يعني ده 1 جرام وده 1 جرام على البالانس، حطيتهم الاثنين على البالانس لاني 1 جرام and 1 جرام. و different substances لازم يكونوا different volumes. different volumes.